سلام الله على الجميع. ملي درت هاد الفيديو هضرت بالضبط على التحكيم، تهاجمت بزاف من بعض الناس، المعيار في الخاص وهادي. المهم شي وحدين انا فهمت مالهم، ووحدين اخرين اللي كيهاجموا مثلا في التعليقات كيقول لك قلب على خدمه. انا راه خدام اصاحبي، راه خدام، و l'activité ديالي sportive كنديرها من بعد الخدمه. فكان الحمد لله راه كندير تدريب في واحد l'académie تابعه لطورينو اخاي ديالي، ها هي ها اللوغو، وبلا تمشي معايا l'entraînement غادي نوريك. مازال اما تبقاو تهاجمونا حنا راه انا ولادي كبروا هنايا، ولدي الكبير عنده 13 عام هنايا، الثاني عنده 9 سنين، مزيودين كاملين هنايا. ولكن ملي كنهضروا كنغيروا على ديك البلاد باش ما تجيش في ولادكم اصاحبي. ماشي تعايرني ولا تعايرني ولا سير تقلب على خدمه، انا ما خدام، انا بطوموبيلتي بخدمتي الحمد لله بكل شيء ليا. اما تسبني ساندو دوك الناس كيهضروا، ولو يكون ودادي رجاوي، ساندو دوك الناس كيهضروا على التحكيم وعلى هذه، ساندوهم. واخا انا عندي انتماء، ولكن راه كنهضر على التحكيم راه باش ما تجيش فيكم نتوما. راه ممكن هذوك ولاد الكلاب اللي كيلعبوا التحكيم كيديروا الثروات على ظهركم بالقمر. باش تجي تسب لي انا ما درت لك والو اصاحبي، انا راه انا مغرب، ها مغرب راه 20 عام ديال الغربه، احنا خدامين في هذه البلاد هذه، اولادنا بعاد على ديك البلاد، مزيودين هنايا، حنا دايرين الجنسية ديالهم هنا، يعني غير حنا انا زدت في المغرب وكبرت في المغرب، كتبقى عندي ديك العلاقة بالبلاد، وما نبغيش الشفاره يشفروا ديك البلاد، حيت بسبابهم هاجروا بزاف بحالي وبحال خوك وبحال عمك وبحال شي وحدين مثلا تا هما في اوروبا كاينين. اما تجي تسب لي هنايا سير دخل عند هادو وسبهم، هادو اللي كيضربوا لكم الفلوس واللي كيديروا هاد المسؤولين، سير دخل عندهم وسبهم، علاش تسبني عليا صاحبي؟ لهذا خوتها ما كاينلاش هاد البساله، وسير قلب على خدمه. انا راكب BM الحمد لله 330، لا عندك في المغرب خاصك غير الضريبة توحل معاها، وسولوا على هاد ال série هذا. اجي تسب لي اصاحبي، اش داير لك انا صاحبي؟ والله ما فهمتش انا، شي وحدين شي schizophrénie، ما فهمتش الانتماء ديالي ديال les FAR. ما تسبليش، سير ساند ولد فرقتك اللي كيهضر حتى هو على الفساد وعلى التحكيم وعلى هادشي. الا بغيتو البلاد تزيد قدام، اما حنا راه بعاد اصاحبي، ولكن كضربنا النفس على ديك البلاد حيت خرجنا منها مكرهين لا ابطال كما كيقولوا، مكره اخاك لا بطل، فهمتيني؟ تحياتي للجميع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.